السلام عليكم. بلا شك احبابي، جداريه رائعه تخطف الانفاس. في هذا الفيديو غتشوفوا مراحل انجاز هذه الجداريه، لذلك حزموا امتعتكم وهيا بنا الى رحله مليئه بالمفاجات. ما تنسوش قبل ما نبدا دعموني باللايك والاشتراك في القناه. وعلى بركه الله، لون السماء باللون الازرق. لاحظوا التركيبه فيها الازرق والبنفسجي والابيض. شوفوا المستوى اللي لونت فيه. غنخطط المنظر الطبيعي ديالي في جبال وفي بعض الصخور وبحيرة وأشجار بكل سهولة وبساطة. نحاول دائما نحافظ على الأبعاد، ندير واحد التدرج لوني على مستوى خط الأفق بنفس طبقة اللون ونخففها بالأبيض. شوفوا كيفاش كيتغير اللون على مستوى خط الأفق. ندمج إدماجة خفيفة في المنظر الطبيعي ديالي بكل سهولة. لاحظوا الطريقة ديال توزيع اللون، ثم ندير سحب الفوق بنفس تركيبة اللون، أي الأزرق والبنفسجي والأبيض مع إضافة للأسود باش ندير سحب غامقة. شوفوا السحب، ثم نوزع سحب أخرى بلون بنفسجي وأزرق وأبيض. شوفوا التركيبة مرة أخرى. غادي ننوع من الأشكال ديال السحب، سحب طويلة، سحب عريضة، سحب صغيرة، على المستوى دائما على خط الأفق كيف ما كتشوفوا. ولاحظوا درجة اللون ديال اللون الأول للسحب. من بعدها غادي نوزع اللون الابيض باش ندير اضاءه في السحب. لاحظوا طريقه التوزيع دائما على الجهه اللي جاي منها الضوء او الاضاءه. واللون الابيض كيحيي المناظر، كيحيي الالوان كيف ما كتشوفوا. لاحظوا اللون الابيض وتوزيع السحب في السماء. نمشي على نفس النسق في التوزيع ديال اللون الابيض، يعني الجهه اليسرى، باعتبار ان الاضاءه جايه على الجهه اليسرى. وشوفوا الطريقه ديال التوزيع. احيانا كنعزل اللون الابيض بوحده، واحيانا ضروري كندخلو في اللون اللي درت الاول. شوفوا اللون اللي درت في الاول، يعني بنفسجي، كانه بنفسجي، هو خليط كما قلت. ثم نستأنف التوزيع ديال اللون الابيض. نبدا الان في رسم الجبال. دائما التركيبه نفسها، الازرق والبنفسجي والاسود والابيض. هنا درتو خفيف بدون اسود. الاسود غنديرو في الجبل اللي في المقدمه. هذه تركيبه فيها ثلاثه الالوان، الازرق والبنفسجي والابيض. كنخفف ما بين الجبال فوق ولتحت باش ندير واحد التدرج لوني تكون اضاءه خارجه منه، لانني غنحتاجو من بعد في بعض الموتيف وبعض التفاصيل. كنخفف اللون على الجهه اليسرى باعتبار دائما ان الاضاءه كتكون منعكسه على هذه الناحيه من الجبال. ثم الجبال اللي على الجهه اليمنى كنخفف فيها اللون اكثر. كما اقول واذكر، نفس التركيبه، الازرق والبنفسجي والابيض. نحاول نضرب ضربات قويه ونملا بالصباغه الجزء ديال الجبال باش تبان. الان غادي نضيف اللون الاسود على نفس التركيبه اللي هي البنفسجي والازرق والابيض. غنزيد عليهم الاسود. ولاحظوا معايا التدرج اللوني في الجبال. بمجرد ما نتم جاي في مقدمه الصوره كنبدا نغمق في الالوان، وهذه قاعده ضروري خصني نحترمها في قانون المناظر الطبيعيه. نملا هذا الجبل بنفس اللون كيف ما شفتوا. لاحظوا التركيبه اللونيه. ثم نبدا نوزع في بعض الثلوج وبعض التفاصيل في الجبال اللي في الخلفيه. غنشد نفس التركيبه ديال اللون ونضيف عليها الابيض فقط. نبدا نرسم في التفاصيل باش نبين ثلوج واضاءه على مستوى الجبال. نحاول ندرج اللون باضافه الابيض دائما. كما قلت راه نفس التركيبه كنضيف عليها الابيض فقط، ولذلك خصني ندرج اللون. ندير احيانا الابيض بقوه وننقص الابيض على حسب التفاصيل باش ندير تنوع ديال الاضاءه وما تكونش طبقه واحده. ولاحظوا الان كيفاش بدات كتبان الجبال في الخلفيه. وهنا واحد التوجيه ونصيحه بالنسبه لاحبابي الرسامين: دائما ما نقنعش بالقليل من الضربات. نحاول دائما كما قلت واقول اغزل التفاصيل غزلا باش نحظى بواحد العمق في التفاصيل وتبان اللوحه واقعيه. الان غنجي للجبل اللي في المقدمه، غندير اللون بني واللون ازرق خفيف باش ندير موتيف. لاحظوا، ثم ندير بعض التفاصيل بنفس الطريقه. ولكي ابين اكثر كنسطح الفرشاه ونجيب الموتيف ديالي وننهي هاد التفاصيل باللون ابيض واخضر باش نبين مروج ونبين ثلوج في نفس الوقت. على الجهه اليمنى غندير اللون الازرق تيركواز خفيف باش نبين تفاصيل
ديال الجبل منعكس عليها الاضاءه. ولاحظوا الطريقه ديال التوزيع، هنا نقطه التقاء الجبال مع باقي التفاصيل ديال المنظر اللي هي اشجار وجبال اخرى. كندير واحد النوع من الضباب باللون ابيض وبنفسجي خفيف، نقوي اللون الابيض. لاحظوا علاش درتو باقي ما كملش الالوان، باش منين بدا الالوان تبقى تبان ديك الجهه اللي فيها الضباب. لتحت البحيره لون تيركواز، طبقه التيركواز ممكن تختاروها نتوما. نذكركم باللون تيركواز، الازرق والاخضر والابيض، وهاد ثلاثه الالوان لعبوا بهم كما تشاءون. في اي طبقه ممكن نديروها لتحت، باعتبار ان السماء كلها فيها اللون الازرق والبنفسجي، لذلك نختار الالوان اللي تكون مناسبه. لاحظوا كيفاش حددت لي البحيره ما تبقى من الابعاد، واللون جا مناسب. الان غادي نبدا اللون في الجبال، اللون الاسود والبنفسجي والاحمر والاصفر والازرق غنديروا في هذه التركيبه ديال هذا الجبل. هذه تلال، مجرد تلال وكانها جبال كيف ما كتشوفوا. كندير لون واحد موحد على الجهه اليمنى، غندير اللون البني هو خليط من اللون الاسود والاحمر والبنفسجي. على الجهه اليمنى بالنسبه لهذه التركيبه غادي نضيف اللون الاسود اقوى. ولاحظوا كيفاش كيتغير اللون مجرد ما نجي على الجهه اليمنى. لماذا درت هذا اللون؟ لان الجهه اليمنى دائما على الطرف كتكون غامقه شيئا ما. التركيبه ديال الاشجار غندير فيها اللون كما تعلمون، اللون الاسود واللون الاخضر. شوفوا هذه التركيبه كلها غنملأها بنفس اللون، واي فرشاه ممكن تقضي لي هذا الغرض. اي فرشاه ممكن ندير بها الطلع، فقط نحافظ على الموتيف ديال الاشجار الفوق. موتيف ديال الاشجار عنده طريقه باش كيترسم، لذلك نبدا بالموتيف ديال الاشجار ونلون ما تبقى بشكل بسيط وعادي. اي فرشاه ممكن تقضي لي هذا الغرض، وحتى الرولو نخدم به الا كان ممكن. مثلا لاحظوا عمليه التوزيع ديال اللون. غنمشي للجبل او التلال، غادي نوزع لون زيتي هو خليط من اللون الاسود والاصفر والابيض من الفوق. شوفوا من الفوق كنديروا على شكل نصف دائره، كنديروا اللون الاول ثم نوزع بعض الصخور ونبدا في تفاصيل هاد الصخور اللي تحت الاشجار. التركيبه اللونيه اللي غنستعمل الابيض والاحمر والاصفر والاسود كيف ما شفتوا. لاحظوا التركيبه وشوفوا الفرشات اللي غنخدم بها والعمليه اللي غندير باش نصنع الموتيف ديالي بشكل مسطح. فرشاه مسطحه كنجيبها عموديا ونحاول نلعب بالخطوط كما ترون. حاولت دائما نقرب لكم هذا المشهد باش تستافدوا اكثر. لاحظوا العمليه ديال التوزيع، ولاحظوا درجه اللون، ولاحظوا المستوى اللي كنوزع فيه اللون. دائما نخلي فراغات بلون الظل باش نحقق التوازن بين لون الضوء ولون الظل. وهذه الطبقه الاولى ديال اللون، مازال غندير طبقات اخرى للاضاءه. لاحظوا كيفاش كنلعب بدرجه اللون ومستوى اللي كنوزع فيه اللون بالفرشاه. لاحظوا العمليه، ثم نكمل ما تبقى من الالوان بفرشاه اكبر كيف ما شفتوا. ندير فراغات ما بين الالوان باش تبقى الاضاءه بوحدها والظل بوحدو. شوفوا درجه اللون وشوفوا المستوى اللي كنوزع فيه. الان على الجوانب اللي بقات فارغه غندير البنفسجي والازرق والابيض بفرشاه اخرى نفس الحجم تقريبا ولكن بشكل اخر، نوزع فيها الانعكاس الضوئي. وهاد الضربات بدورهم غيعطيو واحد الدفعه اخرى لالوان الاضاءه والانعكاس الضوئي في المنظر. وغتلاحظوا هاد التوزيع كيفاش غيترجم ليا تفاصيل هاد الصخور والاحجار دون استعمال اللون الاخير اللي هو الابيض مع نفس الالوان الاولى. لاحظوا الان التركيبه ديال اللون كيفاش بانت مع الاضاءه الاخيره. غنوزع اللون الاسود، نحاول نديرو ما بين الفراغات باش نزيد لي الصخور عمق وتبان قويه وواقعيه كيف ما كتشوفوا الان. نرجع الان للتلال اللي على الجهه اليسرى، غنوزع اللون الاصفر والاخضر والابيض. شوفوا طبقه اللون كيفاش غتبان، غادي تعطيني واحد الدفعه اخرى للجهه اليسرى بالنسبه للاضاءه ديال الوان الحشائش والمروج. شوفوا اللون وشوفوا طبقه اللون وشوفوا المستوى اللي كنوزع فيه اللون. غنضيف اللون الاصفر باش نزيد غنى لهاد الالوان ديال المروج، ثم من بعد غنوزع اللون الازرق والبنفسجي والابيض على ما تبقى من الظل تحت باش نعطي رفلي وانعكاس ضوئي.
ونختم باللون الابيض والاصفر باش تبان الاضاءه. منظر ولا اروع لهذه التله بهذه الالوان بهذه التركيبه البسيطه. نحاول نختم باللون الاخضر كغنى لوني هنا، ثم نمشي للاشجار. على الجهه اليسرى غندير لون اخضر، تركيبه فيه اللون اصفر اوكر مع الاخضر والابيض. عطاني هذه الطبقه نوزعها هي الاولى. دائما نحاول نعزل الشكل ديال الاشجار باش نوزع هذا اللون على الجهه اليسرى. كنلتمس الاضاءه كما قلت دائما على الجهه اليسرى في هذا المنظر. وشوفوا كيفاش كنوع من الاشكال ديال الاشجار باش ندير غنى شكلي وغنى لوني في نفس الوقت، مع الحفاظ على المساحه اللي غيكونوا فيها المروج. الان هذه التركيبه اللونيه غندير بها جذوع رقيقه بالكراطوار او بالسكين. ولاحظوا كيفاش كنباشر هذه العمليه ديال التوزيع ديال الجذوع دائما بخطوط عموديه. غنحاول نغني هذه المساحات ديال الخطوط، ثم نوزع اللون اصفر كريم او اوكر مع اخضر وابيض على المساحه اللي بقات يعني باللون الاسود. غادي نغنيها باش تبان تما مروج مختلفه في اللون وفي الشكل. هذه مسطحه الاشجار واقفه كيف ما كتشوفوا، لذلك تناسق رائع ورهيب في هذا المنظر. نحاول نوزع بعض الاضاءات في نفس المستوى وننزل باللون داخل هذه الصخور والاحجار، غيزين لي حتى المنظر ويبين لي التركيبه متماسكه. لاحظوا توزيع اللون الاضاءه في هذا المروج بنفس التركيبه ديال اللون مع اضافه الابيض. نوزع كذلك الاضاءه في الاشجار بنفس التركيبه ديال اللون اي الاصفر. نمشي الان للبحيره، لون تيركواز غادي نحاول نقويه على الجوانب باش ندير واحد الظل وانعكاس ديال الظل في المياه. الاخضر والازرق والابيض نضيف عليها الازرق والبنفسجي والاخضر والابيض باش تعطيني هذا اللون. طبقتين من اللون التيركواز درته على الجهه اليمنى باش يبين انعكاس المياه، ثم على الجهه اليسرى غندير البنفسجي والازرق والاخضر. شوفوا كيفاش تغير اللون مع اضافه للاسود بطبيعه الحال. ولاحظوا الظل هنا انعكس على البحيره بلونين مختلفين. نمشي للجهه اليمنى غنغنيها باللون الزيتي فيه الاسود والاخضر والازرق، ثم ندير اضاءه. وهذه هي الرحله ديالي في هذا الفيديو، رحله رائعه اليس كذلك؟ اللي متفق معايا يدير اشتراك في القناه والضغط على زر لايك والبارطاج بين احبابكم واصدقائكم، وكنتمنى من الله تستافدوا من هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله.